تاهت الدروب شهد تقاطر سائغا حلوا عذوب فاستلهم العلياء. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يا دورة العلم، يا دورة العلم، طاب الغرس والمجنى، شع السراج وأضحى نوره أسنى. بوركتم يا رجال العلم وانطلقت خيل الطموح لمن لا يقبل الأدنى. نشرتم الخير أحسنتم بصنعكم، من دعا للهدى نرجو له الحسنى. نعم سأشدو وفيض الحب يسعفني، أهلا وسهلا لمن للحفل قد حضروا. أهلا ومرحبا بوفد العلم على مائدة العلم، ضيوفا ونعم الوفد، طلابا ونعم الوفد، حاضرين ونعم الوفد، في حفل الوفاء والتكريم لدورة السراج العلمية الثانية. أيها الحفل الكريم، أضاء السراج بفضل الله تبارك وتعالى لينير الطريق لطلاب العلم وطالباته، فالعلم نور يبدد ظلمات الجهل والتخلف، به تستنير العقول ويرسم لنا معالم الحق من الضلال. فبالعلم تتقدم الأمم في أخلاقها وفي جميع شؤون حياتها. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، إنما يتذكر أولو الألباب. حضورنا الكرام، كتاب الله للأبرار نور، به تحيا القلوب وتستنير. خير ما نبدأ به حفلنا تلاوة للشيخ عبد العزيز ابن حضرة نور حفظه الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله
فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. فضيلة رئيس المحكمة العامة بأبها، فضيلة رئيس مجلس إدارة المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، أصحاب الفضيلة، طلاب وطالبات العلم، شركاء نجاحنا، أيها الحفل الكريم، سنستعرض في هذه الدقائق اليسيرة تقريراً رقمياً موجزاً عن دورة السراج العلمية الثانية. كان عدد ضيوف الدورة 8 مشايخ مختصين، وكان عدد المسجلين 683 طالباً وطالبة، ووصل عدد المنتسبات اللاتي استفدن من الدورة عن طريق البث المباشر ما يزيد على 173 طالبة، وزادت عدد ساعات الدورة عن 50 ساعة علمية، وكان عدد الاختبارات 8 اختبارات إلكترونية، وزاد عدد الكتب والمذكرات التي وزعت أثناء الدورة عن 1340 كتاباً ومذكرة. وطلباً للاختصار نقتصر على تلك الأرقام، وبقية بنود التقرير موجودة بين أيديكم، ويسعدنا اطلاعكم عليها. أيها الحفل الكريم، لقد مرت دورة السراج العلمية الثانية بمراحل عديدة من التخطيط والدراسة المنظمة باستشارة جمع من أهل العلم المتخصصين من داخل المنطقة وخارجها. فبعد إقامة الدورات التأسيسية على 5 سنوات مضت للمبتدئين في طلب العلم الشرعي، جاءت فكرة دورة السراج العلمية كمرحلة ثانية لطلاب العلم وطالباته، ولتكون أكثر تخصصاً في مجالات علوم الشريعة، فأعطت ثمارها بفضل الله تبارك وتعالى في عامين متتاليين، حتى وصلنا اليوم إلى حصاد دورة السراج العلمية الثانية في علمي الفقه وأصوله، ولله الحمد والمنة. حفلنا الكريم نسعد الآن بالاستماع لكلمة رئيس مجلس إدارة المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد بأبها، الشيخ الدكتور عبد الله ابن علي أبو عشي حفظه الله، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وأصلي وأسلم على السراج المنير محمد بن عبد الله وآله ومن والاه. فضيلة رئيس المحكمة العامة بمنطقة عسير، فضيلة مدير إدارة الدعوة بفرع وزارة الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد بمنطقة عسير، فضيلة مدير إدارة الدعوة والإرشاد بالمكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، أصحاب الفضيلة، أصحاب السعادة، أيها الجمع المبارك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. علمنا الإسلام أن نقول للمحسن أحسنت، ولا بد أن نسدي الفضل لأهله. فأتوجه بخالص التقدير والعرفان إلى مقام إمارة منطقة عسير، وإلى مقام فرع وزارة الشؤون الإسلامية بمنطقة عسير على اهتمامهم، وأيضا إذنهم وسماحهم بإقامة مثل هذه الدورات، وأيضا النشاط العام في المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. فلهم منا جميعا الدعاء بجزيل الأجر والثواب. أما على المستوى المحلي فأقول تعودت الألسن أن تقول ما أشبه الليلة بالبارحة. أما وبعد أن استعرضت هذه النشرة الموجزة، وأيضا بعد أن سمعنا من فضيلة الشيخ عبد المجيد الشاطي رئيس
اللجنة العلمية بالمكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها عن هذه الإنجازات وهذه القفزة الكبيرة، فأقول ما أكثر اختلاف الليلة عن البارحة. مرت سنة وحضرت وتحدثت في مثل هذا الموقف وفي الدورة الأولى للسراج العلمية، دورة السراج العلمية، وإذا بي وأنا أقرأ هذه الإحصائيات وأرى القفزة الكبيرة نوعا وكما وأيضا من الناحية التقنية. فلاحظنا أيضا أن باستخدام التقنية وتوظيفها لخدمة الدين أصبح عندنا ما يسمى البث المباشر، وأصبح كثير من بناتنا حفظهم الله يستفيدون ويشاركون في هذه الدورة على الرغم من ظروفهم التي لم تمكنهم من الحضور لهذا الجامع المبارك. فأقول ومن كل قلبي أهنئ جميع من هو جزء من هذا الصرح الدعوي متمثلا في هذه الدورات المباركة وهذه الأمسية، الدورة السراج العلمية الثانية. أتوجه إليهم بالشكر والامتنان والتقدير، وقبل ذاك الدعاء المخلص بأن الله يجزل لهم المثوبة ويعظم لهم الأجر على هذا البذل العظيم الملموس. ننطلق من اللجنة العلمية والتي تنضوي تحت إدارة الدعوة والإرشاد بالمكتب التعاوني بأبها، فنقول وبرئاسة الشيخ عبد المجيد الشاطئ ومجموعة من الدعاة جزاهم الله خير والإداريين والمنظمين، فأقول هنيئا لكم، اطلع الله على صدق نياتكم فحقق هذه الإنجازات التي تذهل حقيقة، وسأل الله إنها أول بشائر بقبول العمل. ثم نأتي إلى الإدارة نفسها، إدارة الدعوة والإرشاد في المكتب التعاوني، والتي تميزت بفضل الله ثم بعطاء هذا الشيخ الفاضل شيخنا الشيخ فايز الأسمري، نسأل الله أن يرفع قدره، تميزت بنشاطات نوعية. وما الخيمة الدعوية منكم ببعيد بعد اختتامها ليلة البارحة أو قبل يومين، وهذه الإنجازات التي حصلت على الرغم من تحديات صعبة هذه السنة مرت بها، إلا أن توفيق الله أولا ثم همم الرجال والنساء أيضا أبت إلا أن تقدم هذه الخيمة بالصورة التي رأيتموها. قد تكون لا توازي التطلعات التي كان الشيخ فايز وكوكبة من الدعاء وطلاب العلم ينشدونها، ولكن أرى أنه إنجاز عظيم إذا قارناه بالعقبات وبالأخص الدعم المالي الذي مرت به هذه الخيمة. ثم نأتي لهذا المنشط الذي ينضوي تحت هذه الإدارة وهذه الكوكبة من علماء أفاضل قدموا وجاءوا إلى المنطقة وبعضهم من المنطقة وقدموا ما لديهم من العلم الغزير لأبنائنا وبناتنا، سواء عن الطريق المباشر هنا في هذا الجامع المبارك أو عن طريق البث المباشر. لهم منا جزيل الشكر. هذه الدورة والتي سبقتها ما كادت لتقوم لولا توفيق الله أولا، ثم الرعاة والداعمين. وهذا يقودني أن أذكر بالشكر والامتنان مؤسسة الشيخ عبد اللطيف العيسى الخيرية، وأيضا أوقاف الشيخ عوض آل مضحية، والمكتب المحامي الشيخ محمد آل زارع. نسأل الله أن يجزيهم خير، وهنيئا لهم بالفضل والأجر العظيم من الله سبحانه وتعالى بوقفهم ودعمهم ورعايتهم لهذه الدورات. ثم أتي إلى المحضن، هذا الجامع المبارك بإمامة الشيخ فاضل أعطى الكثير ليس فقط لهذه الدورة، بل له مواقف خلال شهر رمضان في حديثه الصادق الذي وصل إلى القلوب فاستجابت بدعم يشار إليه بالبنان لمشاريع المكتب عامة والخيمة السياحية الدعوية خاصة. الشيخ خالد نسأل الله أن يجزيه خير ويرفع قدره، فقد تفانى وقدم الكثير بأنه كان الصوت المسموع لمعاناة المكتب في بعض المشاريع التي كادت تتوقف، ولولا الله ثم فضل أهل الخير عندما سمعوا هذه الكلمات الصادقة من الشيخ خالد
فكانت الاستجابة والله الحمد طيبة، فلهم منا الشكر الجزيل. ثم أتي إلى بيت القصيد، أتي إلى أبنائنا وبناتنا الطلاب والطالبات الذين شاركوا في هذه الدورة، فأهنئهم على حرصهم على العلم، وأهنئهم على انتهاء هذه الدورة، إلا أني أرسل لهم رسالتين، وهي رسالة من أب مشفق يريد لهم الخير والله على ذلك مطلع. أولا، أعطاكم الله هذا العلم على أيدي قامات دعوية لا يستهان بها، فهنيئا لكم بهذا العلم، إلا أن لكل علم زكاة، فنأمل منكم أن هذا الخير الكبير الذي تلقيتموه في هذه الدورة أن تنشروه في مجتمعاتكم المختلفة. وثانيا وأخيرا أقول العلم ليس له نهاية، والسلف كانوا يقولون أن المحبرة إلى المقبرة، من منطلق أن هذه البدايات ما حصلتم عليه فيه الخير الكثير، إلا أن أتمنى وأنا على يقين بذلك أنه يكون منطلق لكم للاستزادة من العلم، وخاصة العلم الشرعي اللي هو العلم الأساسي، بالاستفادة من الدورات التي تعقد هنا وهناك لكي يستمر هذا العطاء، وبالأخص بين صفوف بناتنا من الداعيات. فالحمد لله بعد إقامة برنامج إعداد الداعيات أصبح الحمد لله، لا أقول اكتفاء، ولكن أقول كانت ثغرة حقيقة نحزن عندما نتذكرها، ولكن الحمد لله الثلاث دفعات التي تخرجنا من هذه الدورة إعداد الداعيات غطوا جزء وقدر لا بأس من احتياج المنطقة من الداعيات، إلا أنه لا يكفي. فمثل هذه الدورات تصقل العلم، العقيدة، مختلف العلوم لدى بناتنا، وبالتالي يكونون أهلا ويدعون إلى الله على بصيرة. وهذا هو أهم شيء في هذا الزمن الذي تلاطمت فيه الأفكار والاجتهادات التي معظمها في غير محلها، فنحتاج إلى العلم الشرعي المؤصل الموزون الذي ينقل سماحة الإسلام واعتدال الإسلام، لكي نعبد الله ونخدم الدعوة على بصيرة وليس على تطرف أو سواء غلو أو مغالاة. لا أريد أن أطيل عليكم. في الختام أتوجه بالشكر الجزيل لله سبحانه وتعالى الذي تمم على هذه الدورة الثانية بالكمال، وأيضا أتوجه بالشكر لكم جميعا على الحضور، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل العمل، وأن آخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. شكر الله لكم صاحب الفضيلة على هذه الكلمة المباركة، وجزاكم عنا خير الجزاء. أيها الحفل الكريم، لقد شارك في دورة السراج العلمية الثانية جمع من طلبة العلم على اختلاف مراتبهم وتخصصاتهم، فمنهم الشيخ الكبير، ومنهم الأستاذ الجامعي، ومنهم طالب العلم، ومنهم الشبل الصغير، فكان لذلك أبلغ الأثر على ضيوف الدورة الذين شرفونا بالمشاركة فيها. الآن مع كلمة طلاب دورة السراج العلمية الثانية يتفضل بإلقائها نيابة عنهم فضيلة الشيخ الدكتور محمد بن عبد الله حميدان، أستاذ السنة وعلومها المشارك بجامعة الملك خالد، فليتفضل مشكورا. إلا بالله العظيم. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. أحمده إذ قال: إنما يخشى الله من عباده العلماء، وشرفهم بقوله: شهد الله أن لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. ورفع مقامهم بقوله: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. ولم يأمر نبيه صلى الله عليه وسلم بالتزود من شيء،
إلا من العلم، وقل رب زدني علما. وأصلي وأسلم على القائل: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. ومن بطأ، وفي رواية ومن أبطأ به عمله لم يسرع به نسبه. أخرجه مسلم وابن ماجه وأحمد من حديث أبي هريرة. الفقه بالآثار مقترن، فاشغل زمانك في فقه وفي أثر. فالفقه بالآثار مرتفع بقاصد الله فوق الشمس والقمر. أصحاب الفضيلة العلماء، الإخوة الطلاب، الحضور المباركون، لقد كلفني الإخوة على عجالة بهذا الشرف نيابة عن زملائي الطلاب إلقاء هذه الكلمة، فاستحييت من الله ثم نبيه ثم منكم معاشر الحضور، فالعذر على العجالة، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ومنكم. سراج العلم يحمله الأنبياء جيلا بعد جيل إلى أن يصل إلى هذا السراج المبارك. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إنه سميع بصير. ميراث النبوة يحمله الأنبياء إلى أن وصل خاتم النبيين وسيد المرسلين صلى الله عليه وسلم. دعوى إبراهيم وبشارة عيسى: ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. فيحيي به الله البلاد والعباد بعد 600 عام من الفترة بينه وبين عيسى. أو من كان ميتا فأحييناه. ثم يحمل السراج كوكبة من العلماء. درست تاريخ السنة فاستقرأت في كل جيل كوكبة كهذه الثريا، وآخرهم أنتم ومشايخنا جيلا بعد جيل، لا يترك الله الأمة من قائم. الصحابة السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار، كما قال الله جل وعلا: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. ثم نجوم التابعين: عطاء وعكرمة وسعيد بن المسيب ومحمد بن واسع. ثم القرن الثالث الهجري يشرف بالبخاري والترمذي، إن عجز العرب حمله العجم. وقبل أسبوع توفي محدث الهند الجنفوري، فتبعه جنازة تفصل بين أهل السنة والبدعة، إن أهملنا العرب حمله الهنود. وهكذا يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. وإنما أنا قائم والله يعطي، ولن تزال هذه الأمة قائمة على أمر الله لا يضرهم من خالفهم حتى يأتي أمر الله، متفق عليه. أخرجه البخاري ومسلم من حديث معاوية، وفي الصحيحين من حديث ابن مسعود: لا حسد. قال الحافظ: إذا كان حسدا جائزا، وقيل المراد الغبطة وهو الراجح، إلا في اثنتين: رجل آتاه الله مالا فسلط على هلكته في الحق، ورجل آتاه الله الحكمة فهو يقضي بها ويعلمها، متفق عليه. وفي رواية عند أحمد: ورجل آتاه الله القرآن. إذا أردت أن ترى الصورة الحية هذه فانظر إلى أئمة الحرم، تغبطهم على هذا المكان العظيم. أسأل الله يجعلنا وإياكم للمتقين إماما. وكذلك العلماء وطلاب العلم. وأعظم
من يبلغ العلم هو من يبلغ الآيات. وعن عقبة بن عامر قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن في الصفة فقال أيكم يحب أن يغدو كل يوم إلى بطين موقع في المدينة أو إلى العقيق وادي فيأتي منه بناقتين كوماوين في غير إثم ولا قطيعة رحم؟ فقلنا يا رسول الله نحب ذلك. قال أفلا يغدو أحدكم إلى المسجد فيعلم أو يقرأ أو فيعلم أو يقرأ آيتين من كتاب الله عز وجل خير له من ناقتين، وثلاث خير له من ثلاث، وأربع خير له من أربع، ومن أعدادهن من الإبل. أخرجه مسلم وأحمد. وحرص الأنبياء على طلب العلم مع مقام النبوة، فها هو موسى يرحل إلى الخضر، ويبوب على ذلك البخاري ولم يقل أني من أولي العزم. ورحل أو استمع النبي صلى الله عليه وسلم لقراءة ابن مسعود وقال اقرأ كما في سير أعلام النبلاء. قال أقرأ عليك وعليك أنزل، قال اقرأ. فاندفع ابن مسعود يقرأ حتى إذا بلغ قول الله جل وعلا فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا؟ قال النبي حسبك. فنظر إليه ابن مسعود وإذا بعينيه تذرفان من تخيله للموقف ورحمته بأمته صلى الله عليه وسلم. وبوب العلماء رواية الأكابر عن الأصاغر، وقالوا لا يبلغ الرجل شأوا حتى يأخذ عن من هو فوقه ومن هو دونه وزملاءه، وضربوا في ذلك أروع الأمثلة. أيها الإخوة الكرام، إن طلب العلم شبهه العلماء كالماء والهواء كما يقول ابن القيم، ونحن في أمس الحاجة إليه، وهو الطب الوقائي للمجتمع. قدم قاضيا إلى هذه المنطقة قبل نصف قرن أو أكثر، وطلب من القاضي دفتر الضبط، فذهب إليه فوجده أبيض ليس فيه حوادث. فإذا انتشر العلم كف الناس شرهم بعضهم عن بعض، والعلم يتجدد، وأسماه العقيدة، ومن يقوم بالدور في إحياء عقائد الناس السليمة الوسطية على منهج السلف. ها هو السميط يحوز على جائزة الملك فيصل 29 عاما في أفريقيا. كم في جعبته من المسلمين؟ أخشى لو ذكرت لكم الأرقام لما صدقتم. وها هو ذاكر الداعية الهندي على مستوى العالم. فالعقيدة أولا، ثم الفقه أيها الإخوة مسائل مستجدة، وقد أتت هذه الدورة المباركة في أصول الفقه والقواعد الفقهية لتساعد العلماء وطلاب العلم على الفتيا وحل قضايا الناس. فالبعض منا يتشدد في أمر فيه الهوينة، والبعض يتساهل. وسألني بعض الشباب وأنا في المسعى: يا شيخ هذا زميلي يأخذ ذهاب دورة كاملة شوط ولا يذهب إياب وذهاب شوط. فقلت لا، وهذا من الجهل. وسألني بعض الحجاج في كبينة الحج أن أخاهم لا يريد أن يطوف طواف الحج ركن ويريد أن يسافر غدا. وهذه صور تسدها هذه الدورة المباركة وتبين حاجة الناس إلى العلم والقواعد الفقهية والأصولية، وأن العلم يتجدد كما تفضل صاحب الفضيلة الشيخ عبد الله، وله باب في اللغة يسد فرضا كفائيا عن الأمة. وها هي هذه الدورة المباركة. وفي ختمها أشكر القائمين عليها، إمارة ومكتب الدعوة ممثلا برئيسه، وكذلك المحكمة الشرعية والمكتب التعاوني. وأخص بالذكر الناشطين في هذه الدورة أصحاب الفضيلة الشيخ أسامة حامد وعبد المجيد بن عبد الله والأخ يونس الشيخ يونس، أشكرهم جزيل الشكر، والزملاء الكرام. ولا بد من البلاغ: بلغوا عني ولو آية. أحدهم لا يصلي فيأتي آخر ويضع ملصقا عن الصلاة فيصلي لهذا الملصق، فما بالك بحديث أو كتاب.
أيها الحضور، نعتذر سلفا عن هذا الإلقاء المفاجئ، وها هي هذه الدورة المباركة، دورة السراج، تصل إليكم لتبلغوا. يوشك هذا السراج لا نقول ينطفئ، يضيء في دورة أخرى، وخيامها لا نقول أن تقوض، ولكن تبنى في منازل أخرى. وأسوأ ما في العيش بعد أحبة، وأوجع ما في القلب ألا تلاقيا، وأسعد ما في العمر لقياك بالذي تحب، وإن كان اللقاء ثوانيا. دقات قلب المرء قائلة له: إن الحياة دقائق وثواني، فارفع لنفسك قبل موتك ذكرها، فالذكر للإنسان عمر ثاني. ها هي تعليقات السامعين على قرائنا من أئمة الحرمين رحمه الله، أطال الله عمره، خلف أحسن ورث القرآن. أخي التزم لسماع الآية الفلانية وأنا حفظت القرآن لكذا، وآخر رفعت الغشاوة من على عينيه لسماحة الإسلام، فتحت الأمة أندونوسيا بالسماحة والعلم والمعرفة. اللهم تقبل منا، واجعل مجتمعنا مرحوما، وتفرقنا من بعده معصوما. وأثني بجزيل الشكر لأصحاب الفضيلة كل باسمه وفي موقعه، وللإخوة المشرفين على هذه الدورة بتشريفي، وأعتذر لزملائي لتقدمي بين أيديهم، وأشكر مشايخي من كان مقيما أو راحلا، جزاهم الله خيرا. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مباركا عطرا إلى يوم الدين. شكر الله لكم شيخنا الكريم على هذه الكلمة النيرة، وجزاكم عنا خير الجزاء. ولحفظ المتون في دورة السراج مكان، فقد تم تخصيص منظومتين في علمي الفقه وأصوله، يزيد عدد أبياتها عن 375 بيتا، شارك فيها مجموعة من الإخوة الطلاب. وإليكم الآن أنموذجا لأحد الحفاظ، وهو الطالب عبد الباري بن ناصر بن عبد الله العسيري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شرع الإمام محمد بن عثيمين رحمه الله تبارك وتعالى في ذكر قواعد الفقه وأصوله في كتابه أصول الفقه وقواعده، فقال بعد: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المعيد المبدي، معطي النوال كل من يستجدي، مثبت الأحكام بالأصول، معين من يصبو إلى الوصول. ثم الصلاة مع سلام قد أتم على الذي أعطي جوامع الكلم، محمد بن عبد الله خير الورى وخير هاد لجميع من درى. وبعد، فالعلم بحور زاخرة لن يبلغ الكادح فيه آخرة، لكن في أصوله تسهيلا لنيله فاحرص تجد سبيلا. واغتنم القواعد الأصول، فمن تفته يحرم الوصول. وهاك من هذه الأصول جملا أرجو بها عالي الجنان نزلا، قواعدا من قول أهل العلم وليس لي فيها سوى ذا النظم. الدين جاء لسعادة البشر والانتفاء الشر عنهم والضرر، فكل أمر نافع قد شرعه، وكل ما يضرنا قد منعه، ومع تساوي ضرر ومنفعه يكون ممنوعا لدرء المفسدة. فكل ما كلفه قد يسر من أصله وعند عارض طرى، فاجلب لتيسير بكل ذي شطط، فليس في الدين الحنيف من شطط. وذكر الإمام الفضفري رحمه الله في الفقه في شرح البيع وأركانه وشروطه، فذكر في باب البيع في كتاب المعاملات في كتابه النظم الجلي في الفقه الحنبلي، فقال: تبادل المال أو المنفعة بمثله وليس بالموقت، ولم يكن ربا ولا قرضا رسم، بيعا وحل البيع مما قد حسم، أركانه العاقد والمعقود وصيغة وكله معهود، لسبعة من الشروط يقتفي، رضا يكون جائز التصرف، وكونه من مالك أو نائب، إباحة النفع بدون حاجب، والعلم بالمبيع والأثمان، وقدرة التسليم للأعيان. وذكر في باب البيوع المحرمة والباطلة فقال:
ولا يصح البيع ممن تلزم جمعته بعد الندى ويحرم، وبيع نحو عنب للخامر، وبيع عبد مسلم للكافر، والبيع للسلاح في الملتحم، بيع على بيع أخيه المسلم، وبيع الزرع قبل الاشتداد، وثمر والصلح غير باد، إلا بشرط القطع فورا فيصح، حيث انتفاع يرجى منه فأبح، وبيع عينة وبيع غرر، وما خلا عن شرطه المقرر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيك وزادك علما وعملا. أيها الحفل الكريم، علماؤنا سراج دعوتنا وضياء مسيرتنا، فهم المصابيح التي نسري بها إن داهمتنا ليلة ظلماء، وهم الغياث لنا بكل ملمة، ولهم أجيبوا أيها العقلاء. قد جعلنا ختام حفلنا كلمة مباركة هي مسك الختام وعطر المكان، مع ضيفنا فضيلة الشيخ الدكتور عبد الله ابن مبارك الأحمري رئيس المحكمة العامة بأبها، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد الأمين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مباركا فيه إلى يوم الدين. أما بعد، فليس لدي ما أضيفه على ما ذكر أصحاب الفضيلة جزاهم الله خيرا في هذه الليلة المباركة التي نجتمع فيها على تكريم إخواننا الذين وفقهم الله عز وجل لحضور هذه الدورة المباركة. أيها الإخوة، في هذا الزمن الذي كثرت فيه الفتن وكثرت فيه الشبهات وانفتح العالم بعضه على بعض، حري بالمسلم أن يعتصم بالله عز وجل ثم بالعلم الشرعي، وأن يهرع إلى العبادة التي أمر الله عز وجل بها، فإن هذا هو المخرج من الفتن وهو العاصم منها بإذن الله عز وجل. كم هو جميل أن ترى في مثل هذه الأيام التي يشتغل فيها الناس بما يشغلهم من أمور الدنيا ولهوها، أن تجد أمثال هذه الدورات المباركة المؤصلة التي يحضر فيها علماء أفاضل من شتى مناطق المملكة، ثم يقدمون هذه الدروس العلمية المؤصلة في أوقات قد تكون ضائعة عند كثير من الناس. ثم تجد أيضا الحرص من أبنائنا وبناتنا ومن إخواننا على حضور هذه الدورات وعلى الاستفادة منها. هذا والله مما يدعو إلى الفخر، ومما يجعل الإنسان يزيد تفاؤله بوجود محاضن العلم والتربية الصحيحة القائمة على كتاب الله وعلى سنة رسوله صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة، لا أريد أن أطيل، ولكن العلم هو مفزع إذا ادلهمت الفتن وكثرت على العبد بعد الله عز وجل، وبه يرفع الله عز وجل مكانة الشخص، فلا ارتفاع إلا لأهل العلم، لأن الله عز وجل فضلهم ورفع مكانتهم. الرفعة والعلو ليس بالجاه ولا بالمنصب ولا بالنسب، فكل ذلك زائل، وقد لا يكون للإنسان حظ أو اختيار فيه، لكن الرفعة هي بتقوى الله عز وجل وبالعلم الشرعي وبما يحصله من العلوم. ولعلكم سمعتم ما ذكره فضيلة الشيخ محمد وفقه الله وجزاه خيرا، وهو من النجوم التي يهتدى بها وفقه الله، كذلك نحسبه ولو نزكيه على الله. يرفع الله عز وجل من علم العلم وتعلمه ابتغاء وجهه وحرص عليه وعلمه، وإن أبطأ به نسبه ومكانته، لأن هذا هو الصلة بينه وبين الله عز وجل. إنما يخشى الله من عباده العلماء.
ولذلك أيها الإخوة يا من وفقهم الله عز وجل لحضور هذه الدورة المباركة وانتفعوا بها، نقول لكم: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. هنيئا لكم ما حصلتموه، وهو من فضل الله عز وجل وتوفيقه لكم. بقي أن تعملوا بما علمتم وأن تنشروه، وأن يكون مفتاحا لكم ومنطلقا لتحصيل العلم، فلا يزال المرء عالما ما قال جهلت. أما إذا اعتقد أنه حصل كل العلوم وأنه حازها وأنه أكبر من أن يتعلم ومن أن يثني ركبه في حلق العلم والذكر، فمعنى ذلك أنه يريد أن يوكل إلى نفسه وإلى علمه، والإنسان ضعيف إن لم يقوه الله عز وجل. نسأل الله عز وجل أن يوفق الإخوة القائمين على المكتب التعاوني وعلى هذه الدورات، وأن يجزيهم خير الجزاء على ما قدموه، كما نسأله سبحانه أن يوفق العلماء الأفاضل الذين حضروا وألقوا هذه الدروس وهذه الدورة العلمية ونفعوا الطلاب بها، ونسأله كذلك أن يبارك جهود الداعمين وأن يجزيهم خيرا وأن يخلف عليهم خيرا. أيها الإخوة، في مثل هذه الدورات والمناشط والبرامج تستثمر الأموال. هو خير استثمار لك أن تستثمر في مثل هذه البرامج. عندما يوفق الله عز وجل العبد للإنفاق في العلم والتعليم، هذا فضل من الله عز وجل، وليعلم أن الله سيخلف عليه ما أنفق. ولذا قال صلى الله عليه وسلم في الحديث المتفق عليه: قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. ومن سعى في تعليمه وتعليم العلم الشرعي وبذل ماله ودعم مثل هذه المناشط، فهو بإذن الله عز وجل ممن علم العلم الشرعي. فلا يحتقر الإنسان ما يبذله في مثل هذه المناشط التي تتابع رسميا ولها أثرها ولله الحمد، وهي منضبطة بضوابط الشريعة ولا غبار عليها من فضل الله عز وجل. من كان ذا جدة فلا يبخل على نفسه بأن يدعم مثل هذه المشاريع ومثل هذه البرامج. أسأل الله عز وجل أن يوفقنا وإياكم إلى كل خير، وأن يعلمنا ما ينفعنا، وأن ينفعنا بما علمنا، إنه على ذلك قدير. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. شكر الله لكم شيخنا المفضال، وبارك في علمكم وعملكم، ونفع بكم الإسلام والمسلمين. أيها الحضور الكرام، وصلنا الآن إلى لحظة التكريم لأهل التكريم، فتفضلوا مشكورين. أحسن الله إليكم. شيخ يحيى، شيخ محمد. أولا، فرع وزارة الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد بعسير يتسلمها بالنيابة فضيلة الشيخ يحيى ابن إبراهيم أبو شريفة. مدير إدارة المساجد بفرع الوزارة بمنطقة عسير الشيخ مبارك آل جلعد. ثم نثني بشركاء نجاحنا في دورة السراج العلمية الثانية، وهم مدير المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها فضيلة الشيخ الدكتور سعيد بن هادي البشري. سلم. ثانيا، مدير إدارة الدعوة والإرشاد بالمكتب التعاوني بأبها فضيلة الشيخ فايز بن عوضة الأسمري. ثالثا، مدير إدارة الدعوة النسائية بالمكتب التعاوني بأبها فضيلة الشيخ الدكتور محمد بن مريح آل عارم. رابعا، فضيلة الشيخ الدكتور محمد بن عبد الله حميدان.
الرعاة الداعمون للدورة، وهم: أولا مؤسسة عبد اللطيف العيسى الخيرية، يتسلمها بالنيابة الدكتور محمد آل عالم. من الرعاة الداعمين أوقاف عوض بن محمد آل مضحية، يتسلمها بالنيابة الشيخ فايز الأسمري. مكتب الشيخ محمد بن سعيد آل زارع للاستشارات القانونية والمحاماة. مطعم حاشي باشا فرع الأندلس. رابعا الرعاة المشاركون: الجمعية الفقهية السعودية، والجمعية العلمية السعودية لعلم الأصول ومقاصد الشريعة أصول. ثالثا مكتب الخبرة للاستشارات والدراسات الشرعية والقانونية بجامعة الملك خالد، يتسلمها بالنيابة الشيخ عبد الإله الشهراني. رابعا جامع علي الشبلان بأبها، يتسلمها بالنيابة إمام الجامع الشيخ خالد الرياعي. ننتقل الآن إلى الطلاب أصحاب المراكز الثلاثة الأولى في دورة السراج العلمية الثانية. حصل على المركز الأول الأخ عبد الرحيم محمد حسن العسيري، يتفضل بتسلم جائزته. كما حصل على المركز الثاني الأخ أحمد علي حسن النحلي. كما حصل على المركز الثالث الأخ عبد الله علي حسن النحلي. ننتقل الآن إلى الطالبات صاحبات المراكز الثلاثة الأولى. حصلت على المركز الأول نورة علي زايد الشهري، يتفضل ولي أمرها بتسلم جائزتها. كما حصلت على المركز الثاني رحمة عبد الله سعيد القحطاني. وحصلت على المركز الثالث لمياء علي ظافر الحواشي. كما تم السحب على أفضل التغريدات في تويتر تحت وسم دورة السراج العلمية الثانية الأخ هشام مقبل حسن. كما حصل على جائزة أصغر مشارك في حفظ المتون الطالب عبد الباري ناصر العسيري.
ننتقل الآن إلى السحب على الجوائز الكبرى المخصصة للطلاب والطالبات. نبدأ أولا بطقم ذهب فاخر مخصص لطالبات العلم، حيث يدخل في السحب عليه صاحبات المراكز الثلاثة الأولى. فازت بالجائزة الأولى وهي طقم ذهب الأخت نورة علي زايد الشهري. يتفضل ولي أمرها باستلامها. لحظات يسيرة تفصلنا عن الجائزة الكبرى لطلاب العلم، وهي عبارة عن سيارة مقدمة من مكتب الشيخ محمد بن سعيد آل زارع للاستشارات القانونية والمحاماة. شكر الله له بذله وعطاءه لخدمة طلاب العلم، وأخلفه خيرا مما أنفقه، وجعل ذلك في ميزان حسناته. وقد دخل في السحب أصحاب المراكز الثلاثة الأولى. نبارك للفائز بالسيارة وهي الجائزة الكبرى، وهو الأخ أحمد بن علي بن حسن النحلي. جعلها الله عونا له على طاعته، ووفقه للعلم النافع والعمل الصالح. وأخيرا نتقدم بتكريم ضيفينا الكريمين، وهم الشيخ الدكتور عبد الله بن مبارك الأحمري رئيس المحكمة العامة بأبها. كما نكرم الشيخ الدكتور عبد الله بن علي أبو عشي رئيس مجلس إدارة المكتب. في ختام هذا الحفل المبارك يطيب لنا أن نتوجه بالشكر الجزيل لله تبارك وتعالى الذي يسر إقامة هذه الدورة. ثم نشكركم أيها الحضور الكرام، وشكر خاص لكل من ساهم في إنجاح هذه الدورة المباركة. نسأل الله أن يبارك في الجهود وأن يسدد الخطى. ها هو وقت الوداع حان، وزمان البين آن، وإلى لقاء قريب بإذن الله، وعلى مائدة العلم نلتقي ونجتمع. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.